السلام عليكم، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ هانيه كي بقيتو؟ صحيحه؟ اش كتعاودوا؟ كاين شي صهد، كاين شي برد، فاسخول. اليوم عندنا حنا نتنسخوا الحال. اليوم ان شاء الله جيت لكم واحد بريوش عائلي، واحد الطريقه غتعجبكم ان شاء الله، وكتجي بحال كيكه، بحال تاكلي كيكه، تجي هشيشه بلا زبده بلا حتى حاجه. عندنا ان شاء الله عندنا الملحه، عندنا ساشي ديال فاني، ساشي ديال الخميره ديال الحلوه، عندنا الطحين، هنا عندي 6 الكيسان ديال الطحين، وعندي هنا كاس اللي غنديرو الاول، كاس ديال الطحين، وعندي هنا نص كاس ديال سنيده، وعندي نص كاس ديال الزيت، وعندي هنا خميره حبيبات، معلقه صغيره ديال الخميره، وعندي ياغوت طبيعي مسوس، ياغوت طبيعي. وتزين ان شاء الله من بعد غنوري لكم كيفاش غيتزين. وانا معكم غنبدا ان شاء الله. غندير معلقه ديال خميره الحبيبات. دابا راه الصهد كيخمر فيه ساعه، وغندير السنيده ديالي، السنيده على حساب الذوق، كاين اللي غينقص كاين اللي كيزيد. وغندير الطحين، كاس ديال الطحين، كاس فورس، الدقيق الابيض. غادي نميلونجي هادشي مزيان، نميلونجي مزيان، وغنزيد عليه 2 كيسان د الماء. الماء يكون دافي باش تفاعل ليه الخميره، 2 كيسان ديال الماء. الماء يكون دافي، ما يكونش سخون ما يكونش بارد، يكون دافي. ونميلونجي هادشي مزيان. ميلونجي مزيان، وغادي نغطيه بالسلوفان، غنغطيه واحد 5 دقائق ولا 10 دقائق على ما تفاعل لي ديك الخميره، وانا معكم ان شاء الله. المهم هي على ما تفاعل لي هاد الخميره، وانا معكم واحد 5 دقائق 10 دقائق كاع. من بعد ما دازت لي 5 دقائق ولا 10، المهم تفاعلت لي الخميره، غادي نزيد المقادير الاخرى. نزيد الملحه، ونزيد الزيت، غنزيد الساشي ديال الفاني، غنزيد الساشي ديال الخميره ديال 8 غرام، وغنزيد الياغورت الطبيعي. هذا البنات الياغورت الطبيعي في لي بريوش كيجي غزال. عوض ما ديري الحليب المجفف ديري ياغورت طبيعي، كيجي رائع لي بريوش. الطحين دابا غنبقى نزيد الطحين شويه بشويه حتى يندمج لي الخليط. تسمح على الازعاج، برا دايز شي حد تيبيع شي حاجه في الزنقه. المهم غنزيد الطحين ديالي شويه بشويه،
المهم الطحين على حساب الطحين والجوده ديالو. كاين الطحين اللي كيشرب وما كيديلك بزاف ديال ما كيديرش الطحين بزاف، وكاين الطحين اللي ما كيشربش، انا كنستعمل الفرص ديال الحلويات. المهم انا نستعمل يدي، بدا تيتقن الخليط، نستعمل يدي. الاناء وقيلا صغير شويه، معليش نكابلو معاه. البريوش ما تيبغي لا دليك لا والو، غير كتجمعي العجينه ديالك، كتخليها تخمر عاوتاني المره الثانيه. نشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله. نتوما البنات بدلت الاناء حيت جاني هذاك شويه صغير وعذبني في الخدمه. بدلت الاناء، درت هذا شويه واسع. نتوما تشوفوا البريوش ديالنا. المهم العجينه ما تجيش قاصحه، ما تجيش سميتو شويه كتلصق شويه في يدك. العجينه ملي اندمجات الماء، ها هي اندمجات، صافي نخليه هكا. المهم القوام ديالو هكا ما يجي يكون تيلصق بيدك شويه، ما يجيش قاصح ما يجيش خفيف. نجيب شويه الزيت. نحيد هذا الفائض اللي في يدي. عندي لا بروتوكول لا والو، كنوري لكم كداك الشيء اللي كندير في الحياه ديالي اليوميه. عندي لا اسواق، نخليو البريوش ديالنا يخمر، تيخمر مزيان. ونرجع معكم فاني ندهنو شويه بالزيت من الفوق. ونطيب السلوفان. نرجعو نغسل يدي بعدا ونرجع معكم. نغطيوها بالسلوفان، المهم حتى تخمر لكم وديك الساعه ترجعوا. ملي تخملنا نغطيو وتخمليو ونرجع معكم ان شاء الله. من بعد ما خملينا البريوش، ها نتوما كتشوفوا تضاعف الحجم ديالو. دابا غادي نخوي فيه ديك الخميره. ها هو سطح العمل راه مغسول بجابيل مقاد مزيان. نجيب هاد لك
شويه الطحين شويه مع الخوي. هانتوما راه خمار وخفيف. المهم انا هذا غادي نقسم حيت عندي المول صغير، غنقسمو. ندير غير هذا ونخليها طريه. تنوري لكم اش غندير به. وهذا غادي نقادو هكا. نديرو على شكل مستطيل. ندير له شويه الطحين. نتمنى الصوره تكون تتبان لكم مزيان. درت الطحين على سطح العمل. نديرو مستطيل. المهم غتدلكوه مزيان على شكل مستطيل. انا عندي المول صغير ما درتش ديك الكميه كلها. الا كان عندكم المول كبير ديروا ديك الكميه كامله، يلا تجيكم هي هذيك. المهم هنا حتى ولات رقيقه. المهم باش غادي سميتو غادي ندير كوفيتير. عندي هنا الكوفيتير وعندي هنا الشوكولاط مقطع. كان عندكم حبيبات افضل. هنا عندي الزبيب. كتزيدي كاوكاو، الا كتاكلوا كاوكاو زيدوه. اللوز داكشي اللي كان عندكم، كاع المكسرات اللي عندكم تقدروا تزيدوا. انا غندير غير الشوكولاط والزبيب والكوفيتير. انا كاوكاو ما تناكلوش، ما عنديش معاه. ماشي ما عنديش معاه تيضرني، وعكوز غيجيها قاصح في الماكله. وفضلت ندير غير هادو بعدا تيكونوا شويه رطبين. ايوا المهم انا ندهن بالكوفيتير العجين ديالي. غندهنو بالكوفيتير. دهني بالكوفيتير، بغيتي دهني الشوكولاط، اي حاجه متوفره عندك تقدري ديريها. هذا البنات الكوفيتير اللي كنت صاوبت في الفيديو السابق جا غزال، جا رائع. خصوصا دابا المشماش متواجد ورخيص متناول كل واحد. والحمد لله، الله يرفع علينا هذا الوباء يا رب يا رب. رجعوا لياماتنا العاديه. المهم انا دهنت كل شيء. غدهنيه ندير الشوكولاط. كان عندك حبيبات كان افضل، وما كانش دير غير الشوكولاط وقطعي ظروفه صغار وصافي. المهم مزيان على حساب كل واحد والرغبه ديالو. ديري الكاوكاو تحمريه وتهرمشيه وديريه، ديري اللوز تهرمشيه وديريه. انا قلت لكم غير المشكل اللي عندي اللوز، وما عنديش اللوز وكاوكاو انا ما تناكلوش. وهذا الزبيب تخلي شويه تنخر. وكتجيبي هاد الطرف تبقاي تجمعيه، بقاي تجمعيه عريض شويه، ما تجمعيهش رقيق، تكون الباندا عريضه. البريوش تيجي بحال شي مسكوته، تيجي خفيف.
هو الريوش ديالنا غنقطعو. نجيب الموس نقطعو كامل الوسط. الموس يكون ماطي. نديرو بحال كنضفرو. نتمنى توصلكم الفكره. هانتوما نتمنى توصلكم الفكره كيفاش تيجي. ونجيبو اللاطه ديالنا. اللاطه ديجا مدهنينها وهذا نتوما شايفين خاص غير تشاط معليش قطعيه صافي. ما نديرو بشي المهم هذا هو الشكل النهائي ديالها. وغادي نغطيها عاوتاني بالسلوفان ونخليها تخمر. نخليها تتخمر وانا راجعه معكم الشكل الثاني ان شاء الله. هذا الشكل النهائي ديالنا. غندردر عليه داك الشكلاط اللي باقي هنا. داك الزبيب ندردرو عليها وغادي نغطيها بالسلوفان ونخليها تختمر المره الثالثه، تختمر المره الثانيه، وندخلو على الفرن بحال غطيبي كيك نفس الشيء. يلا رجعوا للشكل الثاني ان شاء الله. الشكل الثاني بعد ما دهنت المول ديالي بالزيت والطحين غادي نجي معكم وغادي ندهن يدي بالزيت وندير كويرات صغار هكا، وغادي نديرهم وغنبقى نلاصقهم. المهم غندير كويره حتى كويره، كويره حتى كويره، ندهن يدي بالزيت باش ما يلصقليش، ونتلاقاو ان شاء الله في الاخر بلا ما يجيكم الفيديو طويل. نتلاقاو. هذا الشكل النهائي ديال هاد الشكل الاخر درتهم هكا، درت وحده حدا وحده كويرات وحده حدا وحده. من بعد ما يختمروا لي غندهنهم بصفرة البيض ونديرهم في الفران ونتلاقاو ان شاء الله من بعد النهايه يا رب. هادو بغيتي تعمرهم بالشوكولاط من الداخل عمريهم، انا درتهم غير هكا عاديين. نتلاقاو من بعد ما نطيبوهم ان شاء الله.
هانتوما البنات بعد ما اختمرات ودهنتها بصفرة البيض وشويه ديال الحليب. دهنت لها وجهها في الحقيقه البلايص غير اللي ما فيهمش هذا الزبيب والشوكولاط اللي دهنت لها. كنعتذر كان ديشارجا ليا التليفون ما بقيتش كندير نصور. وهذه الاخرى اللي درت لها هكا بحال الشهده تجي زوينه وشيشه خشوشه. غنقطع معكم الطريف. باقا سخونه كتجي مفشفشه رائعه. وانتم كتجي خاويه من الداخل كتجي مفشفشه. والمذاق ما نقول لكمش. وهذا عساني طريف. تجي كالبونج كتجي مفشفشه وخاويه من الداخل وطيبه وزوينه. هذه دهنتها بالبيض درت عليها الجنجلان. المهم نتوما على حسب الذوق ديالكم. نتمنى هذا الفيديو ينال اعجابكم ونتمنى يلقاكم في احسن الظروف وتبارطاجيو مع صحابكم وحبابكم وتدعموني بلايك لايك لايك فضلا منكم وليس امر. واللهم اديمها نعمه واحفظها من الزوال. وشكرا لكم بزاف بزاف وكنتمنى يعجبكم هادشي اللي درت لكم اليوم وتجربوه ويعجبكم. الى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله.